المجلس اللي ما يراحب في قدومك لا تجيه، لو كان سقف عاج والتركي صنع زوليته. المجلس اللي ما يراحب في قدومك لا تجيه، لو كان سقف عاج والتركي صنع زوليته. حتى شلو راعيه يملك بالريال وبالجنيه، ما تملكه بعض الدول ملكه وميزانيته. الرجل لا من صار له كلمة ولا راي وجيه، ما غدا له في المكان اجداد يحفظ جيته. استغفرك يا الله من بعض النوايا والوجيه، لا خصهم ضيف مسير شككوا في نيته. لكن على ما قيل يا وجه النزيه ابن النزيه، الناس تعرف طيب النية على عفويته. الملتزم بالصبت ما يخطي ولا يخطى عليه، أنا أشهد أن الصمت يحفظ للرجل شخصيته. لا تعطي الهذار وجه ولا تخاوي لك سفيه، لو ساق لك جهه وطاشع قاله طاقيته. ما يطرح الرجال في عيني عسى الله يهديه، غير الكبر لو يفرق بطيبه وفي شكليته. ولا يزيد الرجل بعيون الرجال وتشتري، غير الكرم لو تنقد العالم على عقليته. الله ولا من يجذب العرقوب لو ما قال فيه، هذاك لا تلعب على وزنه ولا قفيته. ما هو بشرط عباد رب ترتضي ما ترتضيه، من تب ولي الله على آدم ولا ذريته. لا تنشغل بالناس يا ابن الناس فيما هي تبيه، كل له اسلوبه ولا طبعه ولا حريته. كل له اسلوبه ولا طبعه.